ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة. السلام عليكم، معكم مقدم محمد المهدي عزمي. ما زلنا ان شاء الله نلعبوا في المهرجان، تبارك الله مهرجان اصيل، مهرجان زوين. تنشكروا هاد الناس اللي كينظموا هاد المهرجان، كنشكروهم بزاف، لهم شكر كبير، حيت الناس قايمة بالواجب ديالها. المهرجان على حقه وطريقه. نتمنوا من الله حتى حنا في الجهة ديالنا حتى هما الناس يتحركوا شوية ويشوفوا هادشي وتهزوا من النفس شوية، حيت حنا راه ما كرهناش هادشي يكون عندنا. حنا اللي جايين خاصين transport جايين حتى لهنايا، ما كرهناش حنا هادشي يكون عندنا في تماره. شنو هي الرسالة باش توصل لهم؟ الناس ديال تماره يشوفوا يستافدوا، يجيو يتفرجوا ويستافدوا من الناس. حنا ما كرهناش هادشي يكون عندنا. كاين شي دعم استاذ؟ لا، ما كاين حتى دعم. يقول خصك لا، ما كاين حتى دعم، الحمد لله كلشي الظروف كاملة جاية مقاومة راسها، والناس راه مكلفين حتى هما مقاومين لينا الماء، الضوء، اي حاجة تخصوها تيجيبوها لينا، تيجيبوها لينا. شي كلمة اخيرة؟ ونطلبوا السلامة للجميع ان شاء الله، جميع الصرف. حنا راه ضيوفنا ونتمنوا من الله نكونوا عند حسن الظن ديال كلشي. شكرا، الله يجيب السلامة. إذا كان في تحية للجمهور الكريم في التشويرة في الهدة بلغة البارود، المقدم الشاب الطموح رفقة الكتيبة الجميلة الشابة الطموحة السي المهدي عزمي ممثل عمالة تمارة ضمن فعالية مهرجان الصلة سيدي عبد الرحمن في اليوم الافتتاحي. بسم الله الرحمن الرحيم. نتواجد الآن في ضيافة مهرجان أنفا أصيل، أنفا اللي تتنظمه جمعية الأصيل اللي معروفة، اللي عندها ديال المحطة الثانية بعد المهرزة. جينا من مدينة تمارة، يعني من جهة الرباط سلا القنيطرة، جينا باش على أساس أننا نمثلوا الجهة ديالنا في هذا الملتقى اللي تنعتبروه حنا ملتقى ناجح قبل ما يبدا، نظرا لأن طبيعة أولا الصرب اللي متواجدة هي صرب في المستوى، وبالتالي فغادي تكون المنافسة شوية، غادي تعطي واحد القيمة واحد الجودة في التبوريده. من جهة ثانية ما يمكن لنا الا اننا نفتخروا بالمقدم الشاب ديالنا اللي هو السي المهدي عزمي اللي معروف والشيباني في مدينة تماره. والحمد لله حنا الان هنايا باش اننا نفرجوا الساكنة ديال الدار البيضاء، وفي نفس الوقت حتى حنايا نشوفوا المستوى ديالنا في وجود هاد الصرب اللي تبارك الله عليهم عندهم قيمة وعندهم اسم في التبوريده على الصعيد الوطني. من جهة ثانية ما يمكن لي الا نتوجه بالشكر لكل الصاهرين، سواء كانوا جمعية او منظمين او سلطات امنية او كذلك وسائل الاعلام اللي حاضرين من اجل انجاح هذه الدورة اللي تنعتبرها انا غادي تكون دوره ناجحة بحكم الموقع ديالها، وكذلك بحكم انها جات في واحد الوقيته لان ختام الموسم وختام التبوريده. ما غيمكن لنا الا نطلبوا السلامة لكل شيء، ونأكد بان السي المهدي عزمي المقدم ديال الصربه اللي هو في نفس الوقت رئيس الجامعة المحلية الفروسية التقليدية مدينة تماره، ما يمكن له يكون اليوم ان شاء الله هو والصربه ديالو الا اننا نعطيو جهد كبير باش نفرجوا الساكنة ديال مدينة الدار البيضاء ونقولوا لهم بان الرباط وتماره حاضره، وان شاء الله غادي يكون كل شيء في المستوى باذن الله. العمالة الصغيرة تماره على جهة الرباط سلا قنيطره، وكنتمنوا لهم التوفيق. قرصة كتنسينا في قرصة اليوم. عملنا لايك للفيديو واشتراك بالقناة.